من بني تامو ولاية البليدة بمناسبة عقيقة وختان. ألف ألف مبروك، الله يجعله من الصالحين يا رب. كما راكم تشوفوا اليوم دينا الماعن تاعنا، البنات اللي يغسلوا الماعن، البنات اللي يسربوا مع ال transport. هياك القعدة الله الله اللي داروها اهل الوليمة في جنان لاله، ما شاء الله تبارك الرحمن. السويحه هذه ما شاء الله جنينة صغيرة. كما راكم تشوفوا المنظر الجميل هذا، السلطة اللي ولفتوها، سلطة الشاف بربوشه سهام، سلطة الحديقة الساحرة اللي سميتها الحديقة الساحرة، parce que جميلة جدا وما فيهاش يعني حاجة يرموها، كل شيء ينتكل فيها، ما فيهاش تغنجيق هذاك بزاف، en même temps شابه بزاف، كامل تعجبهم السلطة نتاعنا. راكم تشوفوا بعض يعني الذباب، الله المستعان. انا في الوقت هذا ماي وجوان يكثر فيه الذباب وبعض الحشرات، ما عندنا ما نديروا لهم. المكان نظيف وفيه الجافيل وفيه كل شيء، بصح كي يكون جنينة قدامنا ولا الاشجار سبحان الله الذباب الطعام الله الله يتزعزع يا مولاي، يتزربع وحده، ما شاء الله يزلق يزلق في القرجومه حنونه الله يبارك. البوراك يقرمش وكامل اللي ذاقوا البوراك نتاع شيف بربوشه سهام ولا مجموعتها، خاطش نطيب انا ولا عندي مجموعتي اللي هي نتاع نسا خاوتي ولا تاع اختي، الشيف امينه، الشيف كريمة، والشيف خديجة، ما شاء الله كامل الياقوت والجوهر وزبيده راهم قايمين ما شاء الله تبارك الرحمن. دعموهم البنات وخلوا لهم تعليقات جميلة. الزايد هذاك اللي بينتوها اختي ما راهمش يخلصوني على publication حنونه، مش يخلصوني على الاشهار، ها نديروهم حنونه معليش لوجه الله. هاي ديك الله الله سعديه مع الشريبه تحرك فيها الله الله بالطبع، لا لا بالطبع ما عندنا ما نقولوا الحق، بنينه الشربه نتاع ديك بتاعي كي مولاتهم كي المعلمة نتاعهم الله الله. صراحة الفريق نتاعنا كامل متكامل، والشريبه يا البنات كيما نديرها انا كيما يديروها البنات les chefs de groupe نتاعي، الحمد لله راكم تشوفوا بالطبع خدمة شغل راني حاضره معاهم. وانا راني اليوم في الدار، ما اليوم صراحة راني مريضه من البارح الله المستعان. كيما راكم تشوفوا حطه كيما نحط انا البورك على حبه كيما ندير انا التقديم. شوفوا الغنمي الله الله اللحم تاع الغنمي، surtout الرقبة، راكم تشوفوا الرقبة كيفاش تجي في الغنمي في الطعام ما شاء الله تبارك الرحمن. طعام مرقه بيضاء كيما راكم تشوفوا، حبتها المخلوقه مرقه بيضاء، البارح درناها حمراء واليوم مرقه بيضاء. اللي يقولوا لي مرقه خفيفة، البيضاء هي تجي خفيفة، par contre الحمراء يعني ما تجيش معاها، mais بصح تجي خفيفة ماشي كيما الحمراء. الحمراء يثقلوها الطماطم، تثقلها الطماطم المعلبه والطماطم نتاع الحب. هاي سامية مسكينه شاطت اشربي سامية بالطبع اللبن الله الله بصحتك سامية، مع انها سامية لا يا اختي ما تشربش اللبن، تشرب القهوة سامية، عطولها سامية le jus mojito ولا القهوة، الله المستعان. بصحتكم وبصحتهم اللي كلاو كامل، ويعطيكم الصحة على حسن الضيافة، يعطيكم الصحة اللي استقبلتوا المجموعة نتاعي احسن استقبال، ويعطيكم الصحة على الثقة المتجددة، ويعطيكم الصحة اللي عيدتوا لنا ولا يكثر خيركم، وربي يفتح لكم أبواب الخير والرزق والتيسير كما دائما راكم، يعني ربي سبحانه سخركم لينا باش نسترزقوا. شوفوا الطعيمات شهية البنات، والله هذا كما نقولوا يعني خدمة المجموعة نتاعي، mais بصح ما نكذبش عليكم ماكلتنا ما شاء الله تبارك الرحمن تشهي تشهي vraiment. حتى يعني الماعن تاعنا نجيب لكم كلش، ما تحيري ما تقولي الحال بعيد، نغسلوا الماعن، نسربوا، نخدموا في الصاله في الدار. مرحبا بكم.